عن جد شيء صعب، يعني قبل شوي عم بقدر اضبط مشاعري، بس اليوم لا، يعني مش شيء سهل. بتغير الضوء بتوتر. الصوت اللي الاول اللي حاختار يكفي معي ساري. وهلا شفنا كمان مشهد كتير مؤثر، يعني بعرف يمكن هيدا اصعب شيء بيمرقوا فيه الحكام بهيدي المرحلة. فأنت خبرني اليوم قد ايه كان صعب؟ يعني خصوصا بعد ما قطعنا هالمراحل مع المواهب ومثل آدم ومحمد اليوم طلعوا، ما قدرت يعني قبل كان لسه ما بعرف الطفل، فشوي عم بقدر اضبط مشاعري، بس اليوم لا. يعني قبل شوي كنا قاعدين عم ناكل شيبس ونضحك مع بعض فزعلت وزعلني ردة فعلهم. عن جد شيء صعب، عن جد شيء صعب نقول لا لطفل. مش شيء سهل. بدي اقول لهم للمواهب انه انا كان حلمي وقف بدالهم على هذا المسرح. اليوم لفت الدنيا لكون عم عيش هي التجربة، بس بمسؤولية مختلفة وطريقة مختلفة.